وبركاته. اليوم ان شاء الله نكملو سكي كونسيرن لي فورمولير، وغادي نذكروا واحد القضيه كنا ديجا شفناها اللي هي لو تمبليت ريفيرنس فاريابل اي سورتو فيو تشايلد. دونك هنا كنأكسيديو لهاد الفورمولير هي هاد تمبليت ريفيرنس فاريابل، كنا كنصيفطو ديك الاف هنا في لي بارامتر. دونك اجيو دابا نستعملو view child، نقول ليه f ونسميوه form de type ng form. فوالا نحيدو هاد f مبقاش عندنا ونديرو هنا 10.form. دونك دابا ولينا كنأكسيديو ليه بحال هكدا. نديرو لي زامبور ديالنا مزيان. فوالا دونك نجيو نجربو هادشي. فوالا هاهو باقي خدام، فاليو كتجي كوم يلفو مزيان. دابا اللي بغيت نقول لكم واحد القضيه اخرى هو سكون ابل لو ستيت ولا ليتا ديال الفورمولير. اون فا فيها واحد لا رمارك اونصومبل. ردوا البال لهنايا الفورم، هذا هو الفورمولير. شوف الزرقيه هنا، الزرقيه اللي كتبان لك هنا هذا هو الفورمولير كامل. شتي فيه نيم ايميل جندر وداك لو بوطون. لاحظ معايا هاد لي كلاس ان جي بريستين، ان جي فاليد، ان جي تاتش. هنا عندك ستيت كيقول لك the control has been visited ان جي touched ان جي untouched. دابا شنو هي visited؟ غير لو فيت رد معايا البال. شوف هنا، شوف هنا هذا ان جي touched. شتي en fait attends on va refaire. بغيتكم تردوا البال لواحد القضيه. هانت شوف الاول كانت ان جي untouched، الا قصت اي واحد في هادو هي فيزيتد. هذه هذا هو المقصود فيزيتد، يعني غير لو فات انني نكليكي نحط على الانبوت ولا شي حاجه. شوف هاد البلاصه ان جي untouched شنو غتولي، ولات ان جي touched، يعني بحال قصت الفورمولير. الكونترير ديالها هو هاد untouched، يعني باقي ما قصتش الفورمولير. عندنا عاوتاني ان جي ديرتي، ان جي بريستين. هاد ان جي ديرتي بزاف الناس كيخلطوها مع ان جي تاتشد. اون فيت لاحظتو قبيله ملي كليكيت هنا وحيدت، كليكيت هنا وحيدت بقات ان جي بريستين. ان جي بريستين شنو كتعني؟ كاين ان جي بريستين والعكس ديالها هو ان جي ديرتي. دونك اون فيت ان جي ديرتي بلوز او موان بحال ان جي تاتشد، ولكن اون بلوس خصك تكليكي وتكتب شي حاجه. لاحظ معايا هي ولات ان جي ديرتي. الكونترير ديالها هو بريستين، يعني باقي ما كتبتي والو. دابا صافي اون فوا دابا ولا درتي ما غاديش. فهمتوا شويه الفكره؟ دونك نعاود رابيدمون. دو كونترول هاز بين فيزيتد، يعني كليكيتي على الانبوت قصتيه، اون فادير قصتيه، يعني ان جي تاتش. لاكس ديالها هو ان تاتشد. دو كونترول فاليو هاز تشينجد، يعني اون فوا تبدل لا فالور ديال شي انبوت كيولي ان جي ديرتي. في الاول كيكون ان جي بريستي. هذا هو الكونترير. the control's value is valid ان جي valid ان جي invalid. الا كان الانبوت valid بيان سور حنا في لوكا ديالنا ديما يكون valid، ولكن بحال دابا مثلا في الايميل، بحال في الايميل بحال دابا هذا ماشي valid، خاصني ضروري ندير arobase شي حاجه .com مثلا gmail.com يونس gmail.com. هذا valid كون، ولكن خصني هادشي نكونفيغوريه. الا درت لي شي حاجه ماشي صحيحه زعما تا هكا خص يطلع لي هنايا ان جي انفاليد. الا لاحظتوا انا هاد بور لانستون هادشي درتو في او نيفو ديال الفورم، مي هادشي راه فالابل حتى بالنسبه لي زينبوت انبوت ولا سيليكت داكشي. بحال دابا مثلا هنا قال لك ان جي انتاتشد. اون فوا نختار شي حاجه
فوالا ها هو ولا ان جي تاتشت ولا ان جي درتي حيت لا فالور تبدلات وان جي تاتشت حيت قصت فيه داكوغ ان جي فاليد راه ديما فاليد دونك هادي هي اون فيت الفكره هادشي كامل راه بيان سور تقدر تاكسيد ليهم بلوس دو سا في السابميت انت شوف دابا في السابميت لاحظ معايا الفورمولير كامل فيه دي كونترول وكل كونترول شوف كل كونترول فيه واش درتي دابا هاد ايميل درتي ترو دونك الكونترير ديالها هو بريستين فولس كاينه فوالا عاوتاني عندك هاد الفورمولير حتى هو عندك هاد بريستين الفورمولير كامل واش بريستين دونك لاكس ديالها هو درتي لاحظتي تاتشت ان تاتشت و تاتشت ها هما فاليد و انفاليد دونك اون اول فاليو هما هادو مزيان دونك عاوتاني هنايا هاد النيم انت tu peux accéder لواش valide invalide je pense voilà dirty pristine etc donc en gros بغيتكم انا تفهموا ليا غير ان جي تاتش ان تاتش ان جي dirty ان جي pristine ان جي valide ان جي invalide هادو غادي ينفعونا ملي غادي نبغيو نفيريفيو واش بحال دابا مثلا نيم نقولك ريكوايرد بزز منك خصك تعطيني ان نيم هذا غينفعونا وغادي ينفعونا وغادي اون فا فيغ ان اكزومبل اونصومبل دونك دابا في هاد الحلقه اسيي زعما دو غاردي ليسبري شنو المعنى ديال ان جي تاتش ان جي ان تاتش وبلي فريمون ان فورمولير بحال عند واحد ستيت واحد ليطا دونك في الاول يقدر يكون فاليد واحد شويه يولي انفاليد فهمتي يقدر فهمتي كيف ما وريتكم يكون ان جي تاتش ان جي ان تاتش وديغيغ انجولار كيتكلف كيبدل لينا لي كلاس هنايا حنا اون بو سبازي اون بو سيرفير من هاد لي كلاس باش مثلا افيشيو واحد نبدلو مثلا لا كولور ديال هاد في لوكا ديال انفاليد نديروه احمر في لوكا يكون فاليد نديرو خضر مثلا جو دي نيمبورط كوا مي المهم دونك فوالا اون فا سبازي سور سا في لا بروشين فيديو والله يسخر في امان الله.